سلام البنات، اليوم شاف موناليزا جات وجابت لكم معها ريحه الشتاء. جبت لكم وصفه شخشوخه تقليدية 100% بمرقه حمراء معسله. شوفوا لي المرقه كيفاش جاتني والريحه اللي تجيب لكم الجوع، رايحين تاكلوا بعينيكم قبل فمكم. جات معسله وحلوه، جات تشهي. نجوزو مباشرة الوصفة. في قدره نديرو 4 مغارف زيت، ندير les morceaux تاع الدجاج ولا اللحم كما تحبوا. انا هنا درت الدجاج، نقليوهم في ديك الزيت. نجوز نطحن البصل مليح ونروح نضيف البصل في القدرة ديالنا. هنا نسيت ما وريت لكمش، نزيدو حبه جومبو على هذاك البصل والدجاج ونخلطوه ونخلوه يتقلى على قانيه. من بعد ما تقلانا كامل نروح نزيد العرف تاع القزبر، نقطعوهم des petits morceaux نضيفوهم في التقليه. نروح نزيدو شوية ملح ونزيد زوج مغرفات كبار تاع tomate concentrée bien bombée، المغارف عمروهم مليح. نزيدو مغرفه كبيرة تاع اكل من الفلفل عكري، تحبوا ديروا حار تحبوا ديروا حلو، انا درت حلو. نخلطوهم كامل ونخليهم يتقلاو. هنا بعد ما تجمرت لي نروح نزيد زوج كيسان تاع تومات عادي، هنا كنت موجدتها من قبل، ونخلوها تتقلى مليح. ونروح نضيف الخضرة اللي حبيتو، انا هنا درت بطاطا وزروديه، ونزيد مغرفه تاع نعناع يابس يطلق بنا روعه، ونضيفوا الورق تاع القزبر مقطعين كاغيات هكا des petits morceaux، ونمرق هنا المرق حسب الحاجة. انا عندي درت هنا نص ريتله، وانتم هنا واش تحبوا ديروا. ونروحوا للمسه الاساسية في المرق كامل اللي هي قرينه تاع الحار. لازم البنات في الشخشوخه لازم يطلق لكم ديك الريحة. ونغلق la cocotte ديالي. هنا نروح للرقاق ولا الشخشوخه ديالي. انا نحب البنات انا نفتتها فتات فتات صغيور، كل واحد وكيفاش يحبها، كاين اللي يحبها هكا ورقة كبيرة. نروح نفتح la cocotte ديالي، هاي ليك المرقه وجدت الله الله حارة سخونة في هذا الشتاء هذا ما يليق. هنا في bol نحكم غير صغيرة كامل تاع القهوة، نديرو نص تاعها تاع عسل، ونديرو مغرف سمن، ونديرو هذيك المرقه تاع اللي فتحنا عليها تاع شخشوخه، وندير شوية عكري ونخلطهم كامل. نروح نضيفهم فوق الدجاج. من بعد ما صفيت الدجاج ديالي نروح نحمرو في الكوشة باش يجيني حميمر. نضيف هذيك la sauce كامل من الفوق هكذا. شوفوا البنات هنا كل واحد وطريقته كيفاش يدلها. انا هنا نفورها مليح ونقلبها في الجفنه ونفتحها كامل، نبقى نفتح في الرقاق ديالي. وهنا كاين اللي فورها هكذاك ناشفة، mais انا نزيد لها les petits morceaux تاع الزبدة باش تطرالي وتولي زبدة كي تاكليها تزلق وحدها. alors نخلطها كامل، ندوب هذيك الزبدة bien فيها ونخلطها. من بعد ما فتحنا على هذيك la cocotte نروح نزيدو مغرفه كبيرة تاع راس الحانوت، نضيف لها القزبر ونروحو صحن تقديم. شوفوا يا البنات جمال الطبق الجزائري تاعنا، شوفوا جات بنينه بزاف، وشوفوا لي الدجاج كيفاش جا محمر بهذيك l'astuce اللي عطيتها لكم. ما عليا غير نقول لكم ان شاء الله تسيوها وتعجبكم. الى الملتقى ان شاء الله.